هذه مو معادلة رياضية، لذلك نتيجتها مختلفة. هذه معادلة كونية، وحتى نفهمها بشكل صحيح ابقوا ويانا هالدقائق. الناس بطريقة تفكيرها تقيم الأمور بالنتائج، يعني قيمة عملك هي ايش قد أنتجت، بينما التقييم الحقيقي هو بالجهود والصعوبات اللي تواجهك، يعني ايش قد تعبت. شاهد خان رجل أعمال تقدر ثروته ب 8.5 مليار دولار، والرئيس الأمريكي دونالد ترامب يملك ثروة تقدر ب 3.1 مليار دولار. المجتمع ينظر للأرقام ويقول شاهد خان أغنى، بس لو أريد نقيمه بصورة صحيحة هو أغنى مو لأن أمواله أكثر، لأن الظروف كانت أصعب والمعاناة كانت أشد. دونالد ترامب واجه الحياة هو ابن رجل الأعمال الكبير فريدي ترامب، وأول مشواره كرجل أعمال يقول حصلت على قرض متواضع من شركة والدي. إيش قد القرض؟ It has not been easy for me, and you know I started off in Brooklyn. My father gave me a small loan of $1 million. I came into Manhattan. $1,000,000. بينما شاهد خان بدأ كعامل بسيط يغسل الصحون بالمطاعم بأجر يومي حتى يوفر تكاليف دراسته بالجامعة، وبعدين اشتغل كعامل بمصنع السيارات فليكس إن جيت، وبالمثابرة قدر يأسس ورشة بسيطة لصناعة الدعاميات، وصار ممول رئيسي لشركة تويوتا وفورد وجنرال موتورز، ورجع اشترى نفس المصنع اللي كان يعمل به بسنتات قليلة. الله سبحانه وتعالى ذكر قانون واضح بالقرآن الكريم: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. يعني أنت وسعيك من أول خطوة بالطريق شنو نقطة النهاية اللي رسمتها لحياتك. سعيت للدنيا وجمع الأموال، إلك رزقك المقسوم به. سعيت لخدمة البشرية، إلك ثناء وتقدير من البشرية. سعيت بهداية الناس إلى الله، إلك عند الله منزلة بمقدار سعيك بالضبط. هذه عدالة الله بالكون. بالتالي التقييم النهائي لكل عمل إيش قد سعيت وتعبت بإنجازه. لذلك يقول الإمام علي عليه السلام: ثواب العمل على قدر المشقة فيه. خلونا نتعرف على قصة إنسان بذل جهود أشبه بالمستحيلة حتى يحقق أمنيته ووصل بالنهاية. هذا هو مرقد العلامة الشيخ عبد الحسين الأميني صاحب موسوعة الغدير. بعض شبابنا يكتب معشوقي علي أو عاشق علي، هذا الشيء حلو، لكن العشق مو ببلاش بثمن، وهنا العشق الحقيقي. هذا العاشق المتيم دخل النجف ابن 20 سنة، طبعا هو من طبقة السيد الخوئي وزميله بحلقة درس وحدة. كان هذا الشاب يتمنى بأي وسيلة يتقرب لأمير المؤمنين، يقدم أي هدية تعبر عن عشقه، يسوي أي شيء يخلي حبيبه يلتفت له، وهكذا كرس حياته لكتابة موسوعة تضم آلاف الأدلة على أفضلية الإمام علي وولايته من مصادر الأخوة السنة قبل الشيعة. شنو كان ثمن هاي الهدية؟ 50 سنة من الجهد المتواصل من عمر 20 إلى عمر 70، أكثر من 16 ساعة باليوم عاكف عن العمل، 30,000 مصدر راجعها ونقل منها لموسوعته. أصيب بشلل جزئي بآخر أيامه وحساسية بالعيون بحيث كانت تتحول لقطعة دم من كثرة القراءة. كان يلاحق الكتب والمخطوطات النادرة وين ما تكون، بالعراق، إيران، سوريا، مصر، تركيا، الهند، حتى يبين للعالم عظمة هذا الإنسان المظلوم حياً وميتاً، علي ابن أبي طالب. في يوم من الأيام احتاج لكتاب ربيع الأبرار للزمخشري حتى ينقل منه بعض الروايات. هسه الكتاب مطبوع وموجود حتى على الإنترنت، لكن قبل 70 سنة كان مخطوطة نادرة. وبدأ الأميني يسوي سيرش ويبحث أقوى من جوجل، إلى أن حدد مكان 3 نسخ. نسخة عند الإمام يحيى الزيدي حاكم اليمن، والثانية بالمكتبة الظاهرية بدمشق، والنسخة الثالثة عند شخص عراقي. راح الشيخ الأميني لهذا العراقي ودق الباب: نعم تفضل، أحتاج كتاب ربيع الأبرار للزمخشري. آسف ما أنطي. قال له: طيب إذا تخاف علي اسمح لي أقعد بالبراني بالاستقبال وأنقل الأحاديث اللي أحتاجها. قال له: تعذرني ما أنطي الكتاب. إذا يضايقكم وجودي أفرش عباتي برا بالشارع وأقعد بس أنقل الأحاديث. قال له: اسمعني يا معمم، عينك ما تشوف الكتاب. الشيخ انهضم هواي وراح لحضرة أمير المؤمنين، قعد مقابل الضريح الطاهر، ما كان متأذي على نفسه، وإنما اجقد مظلومية علي ابن أبي طالب. بهالأثناء مرت بي غفوة بسيطة وسمع صوت يهمس بإذنه: اذهب إلى كربلاء. بدون نقاش ثاني يوم قبل طلوع الشمس كان مخلص زيارة الحرمين الشريفين وطالع يمشي بين الحرمين، بس وين ما يدري. بهالأثناء التقى بالخطيب الحسيني الشيخ محسن أبو الحب،
صاحب الأبيات المشهورة: إن كان دين محمد لم يستقم إلا بقتلي يا سيوف خذيني. والشيخ دعاه للريوق وقعدوا بمكتبته الخاصة، وحب الأميني يطلع على المكتبة ويشوف إيش بيها من كتب. والشيخ راح يجيب الريوق، رجع لقى الأميني شايل كتاب مخطوط بإيده والدموع تملأ وجهه ولحيته، وإذا هو ربيع الأبرار الزمخشري. إذا كان الثواب على قدر المشقة، ما نستغرب الرؤية اللي ينقلها آية الله السيد محمد تقي الحكيم عميد كلية الفقه بالكوفة عن أحد العلماء، يقول: شفت كأن القيامة صارت والناس عطشانة ومزدحمة على حوض الكوثر، والإمام علي واقف يشرف على سقي الناس. بهالأثناء الإمام طلب من الناس تفتح الطريق لشخص جاي بوسط الازدحام، وإذا هو العلام الأميني. ابتسم الإمام بوجهه وإجا يشربه من الحوض بنفسه. الأميني خجل من هذا الموقف ومن الإمام، ولكن الإمام أصر وقال: تعال يا عبد الحسين واشرب الماء من كف الأمير. يقول: أنا شفت الموقف وسألت سيدي: موقفك مع الأميني ما سويته مع غيره. رد عليه الإمام: الغدير غديرة. توفى العلامة الأميني قبل 48 سنة، ولحد اليوم كل الباحثين والمتكلمين بمسألة الإمامة يستفيدون من موسوعته الخالدة. حتى هذول اللي يطلعون بالفضائيات بطريقة منفرة ويتجاوزون على بقية المذاهب للأسف، ويقدم نفسه المدافع الأول عن ولاية علي وظلامة الزهراء. وأنتم علماء النجف ما تحشون وتجاملون هذول أكثر الناس تأثرت بهم مو لحالات أسلوبهم، ولكن لأن الأدلة العلمية اللي يطرحوها قوية، والناس ما تدري هاي الأدلة العلمية كلها من جهود وتحقيقات العلماء. ويا ليت لمن أخذوا هاي الأدلة العلمية طرحوها كما هي بدون إضافة السب والشتم، أو نسبوها لأصحابها بدل الإساءة إليهم. إلنا أدلتنا وإلكم بذاءة اللسان. وعلمه الرماية كل يوم فلما اشتد ساعده رماني، وكم علمته نظم القوافي فلما قال قافية هجاني. نقدر أنا وأنت نصير مثل الشيخ الأميني؟ إذا كان الثواب على قدر المشقة، شنو المطلوب منا حتى يبتسم الإمام علي بوجهنا على حوض الكوثر؟ الجواب نلقاه بمعادلتنا، خلونا نرجع لها. بأحد الأيام كان النبي جالس مع أصحابه فقال: سيأتي قوم من بعدكم الرجل الواحد منهم له أجر 50 منكم. قالوا: يا رسول الله، نحن كنا معك ببدر وأحد وحنين ونزل فينا القرآن فقال: إنكم لو تحملوا لما حملوا لم تصبروا صبرهم. يعني بسنة 10 هجرية أجر 50 شخص على الطاعة والالتزام يعادل أجر شخص واحد بهذا الزمان. والسؤال هو: ليش هذا الثواب العظيم؟ الجواب نلقاه برواية أيضا عن الإمام الصادق عليه السلام، قال: إن لصاحب هذا الأمر غيبة المتمسك فيها بدينه كالخارط لشوك القتاد بيده. ثم أومى أبو عبد الله بيده هكذا: فأيكم يمسك شوك القتاد بيده. القتاد نبات بري معروف بقسوة الأشواك، لذلك يعتبر مرعى سيء للجمال. ولكن بأيام الجفاف والقحط كانوا يضطرون يشيلون الشوك حتى يبقى الورق للإبل. الإمام يقول: تخيلوا من يقدر يسحب هذا الغصن بإيده. التمسك بالدين بهذا الزمن أصعب من خرط القتاد. ليش أصعب؟ لأن تصير حالة انقلاب كامل بالمفاهيم. الناس تشوف الحق باطل والباطل حق، إذا تسوي المنكر يصفقوا لك، وإذا تقول حرام تشبع تصنيف. يعني تجسيد حرفي لقول النبي: كيف بكم إذا رأيتم المعروف منكرا والمنكر معروفا. وهنا تعرف ليش المتمسك بدينك خارط القتاد، لأن الثواب على قدر المشقة، وماكو مشقة أعظم من شعورك بالغربة بوسط مجتمعك. هذا الفيديو كان رسالة لكل شاب يعاني من صعوبة المحافظة على التزامه في بيئة المعاكسة. الدعم المعنوي والتشجيع إجاك من قبل 1400 سنة، ومع الصبر والانتظار تهون إن شاء الله. أشوفكم بخير. بس هذا أهم خرط قتاد هو تعليق وإعجاب واشتراك.